السلام عليكم. لن نقول إلا بما يرضي الله، لا إله إلا الله. توفى أكثر من 30 شخص في الحاج يوسف مربع 6 الوحدة أثر ضرب طيران الجيش، من ضمنهم أسرة صديقي عمر حلبي، فمن ضمنهم حتى 14 طفل و3 أطفال رضع، وربنا يتقبلهم في أعلى الجنان يا رب. ويا ريت الطيران اللي قاعد يضرب ديل يا ريت تمشي تضربوا محل العدو بدل ما تستهدفوا المساكين. فالزول السايق طيران ده انت تمشي من الله وين، واللي بيديك القرار ده يمشي من الله وين، واللي بيديك الأحداثية ده يمشي من الله وين. ديل مساكين ما عندهم أي ذنب في الموضوع اللي انتوا قاعدين تعملوا فيه ده. والجنجويد اللي انتوا بتستهدفوهم ديل يا ريت تستهدفوا مكان الجنجويد الصح الصح، أمثال مطار نيالا، أمثال في مدني، أمثال الجزيرة، لكن الحتات ديلك ديل كلهم محلكم ما بتضربوا فيها، تضربوا محل المساكين، عشان هنا ما في زول بيسأل، هنا ما في تأثير، ما عندهم تأثير في الميديا. ونسأل عن ربنا أن يتقبلهم في أعلى الجنان يا رب. وطبعا في أسرة كده اتبادت على بكرة أبيهم، ديل حقهم بيجيبوا منه، ما في زول بيجيب حقهم، ربنا يتقبلهم يا رب. وطبعا ديل الشهداء، فربنا إن شاء الله كده يتقبلهم في أعلى الجنان يا رب. إنا لله وإنا إليه راجعون. وإن شاء الله نشوف كيدهم في نهرهم يا رب.